وقف لا تروح. لك ايش بك ابني؟ ليش ما اروح؟ ايش في صاير؟ انت تعال هون، لا ترد علي، خلص فيك تروح. لا ترد عليها، لا تروح. لك ايش بك انت وياها؟ لك ايش في؟ ايش مخبيين علي؟ احكوا لي، والله تلبكت، ما عاد فيني اوقف. جودي ايش في؟ ايش صاير؟ خبريني بسرعة ها، احسن ما اضوج عليك هلا. لك ما في شيء، ما في شيء، خلص فيك تروح. اصلا هذا ابنك عم عفس، يعني بلش يخرف كمان. والله ما حدا خرف غيرك انت، الولد الصغير لما بيحكي بيحكي شغله مزبوطه، ما بعفس، تمام؟ بس انا ما حسألك الك لانه انت شكلك مخبي علي شيء، رح اساله له، شو ابني؟ خبرني شو في، ولا تخاف منها، ابوك هون، حضر موجود معك، خبرني شو صاير. هي جودي. مثل ما اتفقنا، بس يروح جوزي رح اخذ الولد ونبيعه ونهرب. لك لا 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 تخاف، اصلا الولد حباب، هلا بناخذ له على الطريق شوية لعب بسكوت ونبيعه، لا حدا بدرى ولا حدا بدرى فينا، وخلص بنحل هالمشكلة. ماشي. لك لا لا ما بحس، اصلا بروح بطلع على الشغل وعايف هم اولاده علي، يعني اذا فيني باخذ اثنين ما بقصر، بس هذاك رح يعذبني. خلص خلينا ناخذ الواحد ونهرب وتخلص هالمشكلة كلها. ولا هيك لكان شو هذا اللي عم بسمعه لك انسه جودي؟ شو هذا اللي عم بسمعه؟ شو هالتخبيص اللي عم يدور براسك ها؟ لك هذا كذاب كذاب، خلص ولد ما قال صدق ولد وتكذبني انا؟ هذا الولد ما بيكذب، انا اولادي ما بيكذبوا يا انسه جودي، اولادي ما بيكذبوا ابدا على ابوهم، ودائما مربيهم على الصدق والصراحة، وهذا الولد ما له عندك شيء حتى يكذب على لسانك، ولا اشتكى منك ولا مرة، بس انت كنتي عامله حالك مسكينه طول هالوقت عشان تاخذي هذا الصغير وتحرميني منه. اسمعي لك، بتضبي اغراضك وتنقلي على بيت اهلك، ما عاد بدي اياكي بهذا البيت، هذا البيت نظيف حيضل نظيف، وهذا الشخص يلي كنت عم تتفقي معه رح اوصل له، رح اشلع راسه من مكانه، okay؟ لك انت في عقلك شيء؟ انت في عقلك شيء؟ يعني معقول تصدق هذا الولد وطلعني الي؟ انقلعي وليك. سمعتي شو قال لك الصغير؟ عم يقول لك انقلعي، وهذا كلمته عندي ما بتصير تنتين، مثل ما قال لك بتعملي، بتضبي اغراضك وبتنقلعي برا هذا البيت، ومهرك حيوصل لبيت اهلك، انت ما صنتي الخبز والملح بهذا البيت، ما صنتي العشرة يا جودي، ما حافظتي على هذا البيت مثل ما حافظ عليكي، الله يسامحك، انا ما راح اوصلك للسجن، تمام؟ راح اسامحك وابعتك على بيت اهلك، ما راح اخبر اهلك بالشيء اللي عملتيه، راح اقول لهم انه انت ما نظيفيه وما عجبتيني، لهيك انا طلقتك، على بيت اهلك جودي، ما عاد بدي اياكي ابدا. اصلا انا ماني طايقتك ولا طايقة اولادك، انا اصلا كنت رح بيعهم مثل ما عم بقول، صح حكيهم، كنت رح بيعهم واخلص منك ومن اولادك. طلع كلام الصغير مزبوط. انا تعرفي شو؟ انا الحمد لله الله ما بضرني، انا نيتي صافية وقلبي نظيف، بس انت لانك نويتي الشر بهذا البيت يلي حواكي، الله هيك كشفك، كشفك عن حقيقتك. الله معك، الله معك يا جودي، والله يسامحك، انا مسامحك دنيا واخره. برجع بقول لك انا لو كنت ظالم كنت وصلتك للسجن، وفيني اوصلك لحبل المشنقه، بتعرفي ايدي واصله، بس انا ماني هيك، تمام؟ الله معك والله يسامحك، واستري ما شفتي مننا، يلا.